الو، مساء الخير. مساء النور. مع مين عم بحكي؟ مين؟ الو، الرقم ولا محمد؟ صحيح. محمد ديب، محمد فرج الله؟ صحيح. حلو، انتوا في الدار البيت بحكي معكم ابو عادل من المخابرات الاسرائيلية. احنا كمان 10 دقائق بدنا نقصف العمارة تبعكم، وحبيت اقول لكم انه بدكم تطلعوا من العمارة على طول. مين؟ اكيد انت هسه بتحكي. معك ابو عادل من المخابرات الاسرائيلية. بطلكم عشان كمان 10 دقائق بدنا نقصف العمارة. نقصف العمارة؟ ايوه. انا طيب ايش اعمل؟ okay، انت لقيتي في الدار يا اختي؟ مع مين عم بحكي اول شيء؟ مع زوجته لمحمد ديب. محمد ديب، محمد فرج الله، مزبوط؟ صحيح. انتوا لقيت في العمارة موجودين؟ حوالين العمارة. حوالين. okay، ارجعوا العمارة، اطلع الكل في العمارة، خليه يطلع من عمارتكم. طب استنى، بدي اعطيك التليفون للحج، احكي مع الحج. ايش في؟ اعطيني اياه. السلام عليكم. وعليكم السلام، معك ابو عادل المخابرات الاسرائيلية. تفضل. احنا كمان 10 دقائق بدنا نقصف العمارة تبعكم، بيته لاحمد ديب فرج الله. هلا من حواليكم في كمان دور بدهم يكونوا مخليه. احنا الحين في دار اسمع، في دار عمر فرج الله. هذا جارنا. من كل غربة. جارنا. جارنا. هتلاقي ليش وفي من شمال زي بيته زي عمر فرج الله. وداره لهاد، ودار مراد محمد ابو حمادة. هذا جارنا. قولهم لقيت يطلعوا من العمارة، بلاش. احنا بعيد في مركز ايواء، مش موجودين. okay، خسارة يعني. مين موجود هناك؟ ها؟ مين موجود هناك؟ والله اذا بتصل في بيت ولاد عمر هم موجودين في البيت، وسليم فرج اولاد عمر. اتصل في انت مش في داركو؟ انا قبل شوي حكيت مع مرتك، حكت لي موجودة. لا والله ما هي موجودة، والله مرتي في المستشفى. حكت لي انتم من حوالي دار، حوالي دار. لا احنا في مركز ايواء يا محترم. وين المركز؟ هذا مركز في الانصراف. يعني بدنا نص ساعة نخبر الناس يعني. نص ساعة. okay، مين موجود هناك في دار؟ في دار لأحمد ديب فرج الله، مين موجود لقيت؟ ما في حد. ما في حد. okay، معناته بنقدر نقصف الدار. طب هو ماله احمد؟ احمد ماله؟ طب احمد بشقة في بناية هذا. okay، احمد له شقة. احمد مش في الدار لقيت؟ فيش ولا واحد في العمارة هاي؟ البناية مش لاحمد، البناية لابوه لاخوه. okay. اتصلهم لقيت، اتصلهم لقيت. وقول لهم يطلعوا من العمارة. طيب بس هم يعني ودار يعني؟ ودار عمر، ودار عمر. لقيت عم بحكي مع محمد، مع مين عم بحكي؟ انا ديب، انا ابو محمد. ديب ابو محمد. okay. ومحمد وين موجود؟ محمد في مصر مع عمه. في مصر. okay. انت عندك كمان الرقم ولا عمر فرج الله؟ عمر جاري قلت لك، هو وسليم. مضبوط، اتصل له كمان يطلع من الدار. انا والله ما عندي تليفون. وعيلة حمادة كمان يطلعوا. ليش يعني ايش في عندهم هذول؟ في عندهم اشي. ها؟ لا. okay، ومن كل الشمال كمان في دار. في شمال ابو حزين، ابو حزين ودار قرمان حزين كمان. ابو حزين مزبوط، دار ابو حزين خليهم كمان يطلعوا على طول، في عندهم 10 دقائق. عمل تليفونات عشان ننقذ الحياة، بدناش شهداء. بدناش شهداء. طيب يلا على الطريق. انا بطل لك كمان، بطل لك كمان 5 دقائق، انا بطل لك كمان 5 دقائق على نفس الرقم. وبدي اسمع انه كلهم طالعين من المنطقة. طيب ليش؟ خليهم يطلعوا من، شوف يا اخوي. طيب اسمع يا عمو. خليهم يطلعوا من هناك باتجاه المسجد، مسجد سعد بن معاذ. طيب نشوف. انا 5 دقائق وبصل لك. طيب بلاش يموتوا، بلاش يستشهدوا. ان شاء الله. سلامات.